السلام عليكم. اليوم غنشوفوا لانتيغراسيون بار بارتي وغناخذوا دي زيكزامبل. الوغ شنو كتقول لنا القاعده؟ الا عندنا واحد الفونكسيون اللي هي كونتينيو سور واحد الانترفال ا بي وقدرنا نكتبوا هاد اف دو اكس، قدرنا نكتبوها انها هي واحد الداله مضروبه في الاشتقاق ديال داله فونكسيون على هذا الشكل هذا، فالانتيغرال ديال هاد الفونكسيون كيكون على هذا الشكل. اذا هذه هي القاعده بالنسبه للميثود ديال لانتيغراسيون بار بارتي. الوغ دابا غناخذوا اكزامبل ومنو غادي نفهموا. On va calculer l'intégrale من 0 حتى 1 ديال x exponentielle de x d de x. الوغ اول حاجه شنو كنديروا؟ كنجيو كناخذوا الداله u والداله v بريم، يعني هذا خصنا نكتبوه على شكل u مضروبه في v بريم، واحد الداله مضروبه في لا ديريفي ديال داله اخرى، وغنجبدوا u بريم ونجبدوا الاصليه ديال v بريم اللي هي v. الوغ هنا هاد لو شوا فيقدر يبان لكم من بعد يعني من بعد كنكثروا لا براتيك ما بانش لكم فكتبقاو تجربوا. الوغ عندي هنا x اكسبونونسيال دو x. الوغ هنا كندير u فوا v، يعني وحده هذيك اللي ديال الاصليه كنضربها في الاصليه ديال الاخرى، وهنا كتكون عندي u بريم دو v. اشنا هي اكسبونونسيال دو x بريم؟ هي اكسبونونسيال دو x. وشنا هي الاصليه ديال الاكسبونونسيال دو x؟ هي الاكسبونونسيال دو x. دونك هذه ما كتبدلش، ما عنديش فيها مشكل. هاد x الاصليه ديالها هي x كاري سور 2، ولكن البريم ديالها هي 1. دونك من الاحسن انني نديرها هنايا باش تبقى عندي غير 1. يعني اذا درت ندير x هي u وناخذ v بريم هي الاكسبونونسيال دو x. الوغ شنو هي الاصليه ديال الاكسبونونسيال دو x؟ هنا هي الاكسبونونسيال دو x نيت، و u بريم هي 1. الوغ دابا غادي نجيو هنا، ها هي قدرت نكتبها على شكل هنا x هي الداله هي x، هذه هي u دو x، و اكسبونونسيال دو x هذه هي v بريم دو x d دو x. الوغ شنو غادي نجي؟ غادي ندير هي لانتيغرال ديال u مضروبه في v، يعني هاد الجوج هادو غندير x اكسبونونسيال دو x من 0 حتى 1 موان من 0 حتى 1 لانتيغرال ديال u بريم، يعني 1 مضروبه في v. فوالا هي ليكسبونونسيال دو x d دو x. اذا هذه غنخليها دابا 0 1 موان شنو هي الاصليه ديال ليكسبونونسيال دو x؟ حيت هنا بقات لي غير ليكسبونونسيال دو x هي ليكسبونونسيال دو x. اذا غادي نجمع هنايا ليكسبونونسيال دو x من 0 حتى 1 صافي. وهنا فاش كنجي فكنعوض القيم صافي. اذا 1 في ليكسبونونسيال ديال 1 ناقص 0 اكسبونونسيال دو 0 موان اكسبونونسيال دو 1 موان اكسبونونسيال دو 0. دونك سي اكسبونونسيال moins 0 مشات، دونك moins e plus 1 égale à 1. داكوغ. الوغ ليكزامبل اخر بغينا نحسبوا لانتيغرال من 1 حتى e ديال ln دو x فوا x d دو x. الوغ دابا غادي نجي ندير لو شوا ديال u وديال v بريم u بريم اي v. الوغ شنو غناخذ u؟ الوغ ln دو x عرفنا شنو هي الاصليه ديالها، دونك كتكون صعيبه شويه. دونك اكس الاصليه ديالها باينه، دونك فاش كتكون شي وحده اللي باين الاصليه ديالها وما غاديش تصعب علينا الخدمه فغناخذ اكس هي في بريم وناخذ او هي ln دو اكس. اذا شنو هو ln دو اكس بريم؟ هي 1 سور اكس، و في الاصليه ديالها هي اكس كاري سور 2. داكوغ. الوغ دابا غادي نجي نطبق هاد القاعده. عندي هذه دابا هي او وهذه هي في بريم. اذا هي لانتيغرال ديال u فوا v، يعني x كاري سور 2 ln دو x من 1 حتى e موان لانتيغرال من 1 حتى e ديال u بريم اللي هي 1 سور x مضروبه في v هي x كاري سور 2. الوغ x كاري مع x غتمشي، دونك كتبقى عندي x سور 2.
moins l'intégrale من 1 حتى e ديال x sur 2 d de x. alors شنو هي الاصليه ديال x sur 2؟ غنخرج 1 sur 2 دونك غتبقى عندي x sur 2 d de x هي 1 sur 2 من 1 ديال x d de x. وشنو هي الاصليه ديال x؟ هي x au carré sur 2 من 1 حتى e غنضربها في 1 sur 2. دونك هادشي اللي غندير هنايا. صافي دابا غنعوض. هي هادي e au carré sur 2 ln ديال e moins ln ديال المهم غنديرها 1 sur 2 ln ديال 1 moins 1 sur 2 e carré sur 2 moins 1 sur 2. Voilà. Alors, هذه c'est 0 و ln ديال e هي 1 donc غتبقى عندي e au carré sur 2 moins e au carré sur 4 plus 1 sur 4. donc غتبقى لي في الاخر فاش غنوحد المقام هنا غتولي عندي 2 e au carré moins e au carré هي e au carré. d'accord plus 1. et voilà l'intégrale حسبنا. هاد l'exemple بغينا نحسبوا l'intégrale من 0 حتى بي ديال x cosinus de x d de x. alors شنو كنعرفوا على لي cosinus و sinus؟ الكوسينوس بريم فهو موان سينوس والسينوس بريم هو الكوسينوس ديال x. يعني عارفين شنو هي الداله الاصليه ديال الكوسينوس وحتى x عارفين له الداله الاصليه ديالو هي x كاري على 2 ولكن الاحسن اننا ناخذ x هي u. علاش؟ الا درنا بحال قبيله درنا u بريم فغتعطينا واحد دونك غتبقى ما تكونش عندي في هاد الثانيه. نتمنى تفهموا الفكره. اذا u غناخذها انا هي x و v بريم تيغالا كوسينوس دو x. u بريم فهي واحد و v شنو هي الاصليه ديال الكوسينوس؟ هي السينوس حيت سينوس دو x الا درنا ليه بريم غتعطينا الكوسينوس دو x. صافي دا غنجينا ندير هو لانتيغرال من a حتى باردون. اذا هو لانتيغرال من 0 حتى بي ديال u اللي هي x دونك هنا غادي نجي نعوض u و v هي x سينوس x من 0 حتى بي موان لانتيغرال من 0 حتى بي ديال u بريم اللي هي 1 مضروبه في v اللي هي دونك غتبقى عندي غير سينوس. هنايا شفتوا علاش درت لو شوا الاول خديت x هي u. المهم نتوما تقدروا تاخذوا شوا اخر ولكن فاش كتكونوا كتخرجوا لقيتوا راسكم كطولوا والطريق ماشي هي هذيك فبدلوا لو شوا ديالكم. شنو هي الداله الاصليه ديال السينوس دو x؟ عندنا الكوسينوس دو x بريم هو موان سينوس دو x. اذا سينوس دو x الاصليه ديالو هي موان حيت ما عنديش هنا موان دونك خصني نجيبها من هنايا. اذا x سينوس دو x من 0 بي موان الاصليه قلنا هي موان كوسينوس دو x من 0 حتى بي. صافي بقى لي غير نعوض بي فوا سينوس بي موان 0 سينوس 0 موان عندك نيشان لو موان دونك موان كوسينوس بي هي بلس كوسينوس بي موان مع دونك كتولي عندي موان كوسينوس 0. داكوغ سينوس ديال بي هو 0 دونك هادي غتمشي سينوس دو 0 فوا 0 دونك حتى هادي مشات. الكوسينوس ديال بي هو موان 1 بي جات هنا دونك هو موان 1 اي كوسينوس دو 0 سي 1 دونك سي moins 1 égale moins 2.